السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ نورة برهم. النهاردة هنعمل وصفة جديدة من وصفاتنا. النهاردة هنعمل البوريك بالعجوة. يا سلام عليه في الشتاء ده دلوقتي، ولو سلام معاه كوباية شاي كده بحليب نفطر بيه أو نتعشى بيه، وللولاد حلو جدا ومغذي، بالذات إن فيه نسبة العجوة فيه عالية جدا، والسمسم طبعا بيدي كالسيوم، وزائد ان مش هنتكلم عن فوائد البلح وان هو بيدي طاقه، وحلو جدا للاطفال وللولاد عموما. لو عجبك النهارده الوصفه يا ريت تعملي اشتراك للقناه وتفعلي زر الجرس، تعملي لي لايك عشان يوصلك كل يوم جديد. يلا تعالي نشوف الوصفه مع بعض هنعملها ازاي. معايا كيلو دقيق، معايا 2 كوب حليب دافي، معايا نص كوب زيت نباتي، معايا بيضتين، معايا 2 باكت خميره، معايا ذرة فانيليا أو رشة فانيليا، معايا 5 جرام ملح أو معلقة صغيرة ملح، معايا معلقة كبيرة سكر، ومعايا معلقة خل كبيرة. هبدأ أنزل بالمكونات السائلة مع بعض. أنزل بالزيت كده، أنزل بالسكر والملح، أنزل باللبن الدافي، انزل بالبيضتين، رشة فانيليا بودر او سايلة، معلقة كبيرة خل، انزل ب2 باكت خميرة، ادوب كل ده مع بعضه، ادوب الخميره والبيض كله مع بعضه كده. انزل بالدقيق، نزلت بالدقيق هبدا اعجن كده بايدي. لو احتاج مني ميه دافيه هبدا احط ميه دافيه لو العجينه احتاجت. بعد ما عجننا العجينه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، لا طريه لا هي بتلزق ولا هي جامده قوي، بالشكل ده. هي خدت كوبايتين لبن، ما خدتش اي ميه تانية او اي سوائل تاني. هغطيها بكيس بلاستيك او بلاستيك راب، وبعد كده اسيبها تخمر، وبعد كده نرجع نشوف هنعمل ايه كده. العجينه بعد ما حطيتها في مكان دافي خمرت عندي بالشكل ده، غطيتها ببلاستيك راب كده. هبدا اشيل الورق ده من عليها، وابدا ان انا اقطعها كويرات صغيره. شايفين هشه ازاي، الخمر بتاعها عامل ازاي. هبدا ان انا اقطعها كويرات صغيره. هبدا انزل برشه كده من الدقيق بسيطه جدا بايديا كده، وهبدا ان انا اكور العجينه بتاعتي دي. هقطعها قطع صغيره على الحجم اللي انا هعوز اعمل بيه، سواء انا عايزاها صغيره او كبيره او متوسطه، على حسب انا هشتغل ازاي. بالشكل ده كده هقطعها كده. هبدا الفها بايدي بالشكل ده كده، هعمل الكميه كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، وبعد كده اسيبها ترتاح شويه، وهبدا ان انا احشي العجينه بتاعتي. بعد ما سبتها ارتاحت عندي كده بالشكل ده، هبدا ان انا اخد واحده منهم، وان انا ابططها كده، ارش منها وتحتها دقيق كده، بططها بايدي، بطط بالبطاطا. انا عندي مكبس هنا ده، لو متوفر عندكم اعملوا بيه، مش متوفر عندكم هوريكم ازاي تعملوا من غير اي حاجه. وعندي هنا سمسم عشان احطه على وش البوريكه بتاعتي، وعندي عسل اسمر ومدوباه في معلقه صغيره ميه عشان ادهن بيه الوش. انا مبحبش احط بيض على المعجنات. انا عندي هنا عجوه مفروم ناعم، حط عليها معلقه كبيره سمسم محمص، حط عليها معلقتين ميه عشان خاطر الميه بتدي طراوه للعجوه، ما تخليهاش تنشف مني اثناء ما تبدا تستوي، ما الاقيهاش ناشفه حتى بعد ما تطلع تبقى طريه معايا. وحط كمان معلقه زبده او سمنه بلدي على حسب انت بتحبي تحطي ايه. ابدا ان انا هفرد العجينه بتاعتي بالشكل ده كده على قد المكبس اللي عندي. طيب بعد ما فردت العجينه عندي بالشكل ده كده،
هبدأ ان انا اخدها واحطها في المكبس كده بتاعي. اخد مع العجوه بالشكل بتاعي ده كده واحطها عندي في العجينه اللي انا عملتها بالشكل ده، معلقه كده افردها كده. بعد ما فردت العجوه عندي بالشكل ده كده ابدا ان انا اجيب المكبس واقفل العجينه عليه كده بالشكل ده كده واضغط عليه كده واشيل العجين الزياده ده. هبدا اشيل العجين الزياده كده عندي وافتحها بالشكل ده كده. وعندي صينيه مدهونه ماده دهنيه كده هبدا ان انا اخد البوريك اللي انا عملتها بالشكل ده كده وابدا ان انا ارصها واحاول ان انا اطلع الهواء اللي موجود بالشكل ده كده. وابدا ان انا ادهنها بالعسل، عسل اسمر. هبدا ادهنها بالعسل اسمر كده. بعد كده هرش عليها رشه سمسم. هكبسها تاني كده بالمكبس واطلع كل عجين زياده موجود عندي بالشكل ده كده. انا اتاكدت ان هي ما فيهاش هواء من جوه. هبدا ان انا احطها في الصينيه بالشكل ده كده. ادهنها بعسل بسيط بالشكل ده. هكمل بقيه الكميه بتاعتي بالشكل ده لحد ما تخمر وبعد كده ادخلها الفرن على درجه حراره 200. البوريك عندي خمر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اول ما يخمر كده هبدا ادخله الفرن على درجه حراره 200 درجه مئويه لحد ما يحمر فوق وتحت. بعد ما خرجنا البوريك بتاعنا من الفرن وسيبناه على الصاجات شويه ان هو او الصواني ان هو يريح خالص وبنشيله بعد ما يبرد تماما. عملنا معاكم البوريك بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. ومن الحاجات اللي هي اللي طلعناها بواقي العجين عملنا منه الحاجات اللي هي الساده ديت. عملنا منه الرز الساده دي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، والكرشه دي كمان. ده كله ده معمول من البواقي اللي فضلت عندي. تعالوا كده نفتح ونشوف واحده مع بعض كده ونشوف شكلها عامل ازاي من جوه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. من ورا عامله ازاي، من قدام طريه جدا، طريه معايا. نفتح من جوه كده مقرمشه من بره وطريه جدا من جوه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. ولا احسن ولا اروع من كده. لو عجبك النهارده الفيديو يا ريت تعملي اشتراك للقناه وتفعلي زر الجرس وتعملي لايك عشان يوصلك كل ما هو جديد. وبالهنا والشفا.